مشاهدينا الكرام، أقدم لكم قصيدة باسم غطار الشوق. وحق رب العرش واحد بلا حد، وكل غيظ الجرح ينشد. بلا حد انتظر بعد السبت عيدك بلا حد، هلال العيد يبزغ بالثنية. باوع بالسما وشوف الهلال ينور، باوع بالسما وشوف الهلال ينور. وصل عيد الفطر دقوله شوبيه، اجانا خوش جيه وياها شوف الموت، اختلف ويا الكورونا بكل معانيه. دش بيت الفقير وعاتب الجيران، دش بيت الفقير وعاتب الجيران، قال شلون هاي الديرة منسية، شاف اطفال عريانة وكتلها الجوع، صعد على الكرسي وتصدى الحرامية، لزم سيفه وحصانه يبرى للخيال، اتحزم للفقير بنخوة عربية، ركب على المنبر وخاطب جميع الناس. السنة عندنا خبيثة حكاية محكية، ممنوع الخروج، ممنوع الخروج تعايد الجيران، تسبب مشكلة بموت اللي يهم بيه. عايد بالرسايل وافتح الجوال، جاوب كل صديق ارسل له عيدية، لا تنسى ابوك وامك اللي ربوك، وغني قبالهم طور بابوذية. حط عينك على الذبهم غطار الشوق، حط عينك على الذبهم غطار الشوق، تقرب للجريب ودز له فطرية. اذا شفك كريم وتارس ايدك خير، حط عينك على عيال الله منسية. شد جروحهم واستر مطالب عوز، شد جروحهم واستر مطالب عوز، ترى مالك ثواب تشيع بفيه. اذا عندك حبيب ومثل دمع يسيل، غصبا ما عليك تزوره ليليه. حط نقاب والبس شف وراعي الجاي، مترين بمتر لا تقرب شوية. اهدي لك قصيدة اسمعها يوم العيد، اهدي لك قصيدة اسمعها يوم العيد، اقدم لك سرور بيوم تهنية. اخبرنك ترى احنا الباب سكرناه، اخبرنك ترى احنا الباب سكرناه، رجا من بعيد عايد لا تمر بيه، رجا من بعيد عايد لا تمر بيه. ودمتم سالمين، عيدكم مبارك وأيامكم سعيدة، وكل عام وأنتم بألف ألف خير. داعيكم أخيكم جاسم ثعلبي الحساني.